السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. احنا نبدأ كلامنا النهاردة. خلينا صراحة مع بعض، انا مش عارفة اسجل خالص والله العظيم. انا برد على المتابعين بتوعي برد على القناة وبرد على الصفحة، برد عليهم عادي وعلى كل حاجة بالنسبة للفيروس الشتوي والامراض اللي في الشتاء دي. دلوقتي يا جماعة احنا عاملين الفيديو ده، انا عاملاه مخصوص، ويا ريت الفيديو ده تنشروه للدنيا بحالها. انا مش عشان متابعين والله ولا عايزه حاجه، انا الحمد لله فضل ونعمه من الله، انا مش محتاجه حاجه، هي تيجي من عند ربنا. يعني الحاجه بتاعتي دي، القناه دي هتنجح بايد ربنا مش بايد العبد. فدلوقتي يا جماعه احنا عايزين نحط ايدينا في ايد بعض ونعمل مقاطعه شهر واحد بس للفراخ. مقاطعة شهر واحد. انتوا عارفين الشهر الواحد ده والله العظيم كل حاجة هترخص. هيقول لك السمك هيغلى، هنقطع سمك لحمة فراخ شهر واحد، هناكل فول، هناكل بطاطس، هناكل اي حاجة، مش هنموت من الجوع. هنعمل زي الدول التانية، اما بحاجة بتغلى بيعملوا مقاطعة، فغصب عنهم بيرخصوها. حرام ان كيلو الفراخ يبقى ب70 جنيه، حرام يبقى كيلو الفراخ ب70 جنيه. اما اروح انا اجيب معايا 3 4 عيال، هجيب ايه؟ هجيب فرخه هي طقه ب140 جنيه. يعني لحمه الفقير ووجبه الفقير وطقه الغلبان جم عليها رخره. يعني عشان اجيب الكتكوت دلوقتي ب25 جنيه وب24 جنيه، الكتكوت من عمري يوم يكلفني 140 جنيه او 150 جنيه عشان اطلعه 2 كيلو. والعلف مغشوش. خليه يسوس، خلي العلف يسوس، خلي الفراخ عندهم يشوفوا هياكلوها ازاي، خلي اللحمه تنتن، خلي السمك ينتن. مقاطعه شهر واحد يا جماعه، اقسم بالله. بص، اضرب المربوط هيخاف السايب. قطعوا الفراخ كلهم هيخافوا. الحاجه اللي تغلو ما تشتروهاش، فعلا ما تشتروهاش، لان احنا اللي بنشجع التجار وجشع التجار ان احنا الحاجه بناخدها وبنشتريها. الحاجه اللي كده ما نشتري نقاطعها، هنيجي على نفسنا شهر. الحكومه مش قادره على التجار وجشع التجار، الحكومه مش قادره على التجار وجشع التجار. فاحنا بقى كشعب، احنا كشعب واحنا كمصريين قلبنا على قلب بعض، لازم نعمل المقاطعه دي، لازم نعملها ليه؟ مصلحه لينا ولولادنا. احنا مش هنموت من الجوع، خلوهم ياكلوها. معلش ان انا بتكلم بالاسلوب ده او بالمتنرفزه من اللي انا شايفاه، مش عارفه اتكلم اقول ايه. ومش هطلع اي فيديوهات دلوقتي، مش هطلع فيديوهات، لان اصلا مفيش حاجه تفتح النفس ان انا اعمل فيديوهات. ويا ريت الفيديو ده انشروه للعالم كله، واعملوا مقاطعه، اعملوا له شير لكل يقطع الحاجات اللي بتغلى، لحمه فراخ سمك، قطعوها شهر واحد، هناكل اي حاجه، مش هنموت من الجوع. وما تخزنوش، عشان هتخزنوا هيجروا عليها برضو. هي هتقولي ذنب الفرارجي او صاحب المحل ايه؟ هقول لك ذنب لان ما سماش علينا لما الفراخ كانت رخيصه، ما سماش علينا، وبقى هو لهم شغلهم، الله يسهل لهم. محدش بيسمي على المستهلك، محدش بيسمي على الشعب، الكل بينهش فيه. مقاطعة يا شهر واحد يا جماعة، اقسم بالله الشهر ده هيعمل كتير. الرئيس انور السادات لما اللحمة غليت وبقت ب63 قرش، قفل المجازر شهر، قفل المجازر، لا 3 شهور، قفل المجازر 3 شهور. ما متناش من الجوع، الشعب ما ماتش من الجوع. ليه احنا ما نقفش مع بعضنا ونقاطع الحاجة اللي بتغلى؟ يا ريت يا جماعه صوتي يوصل للناس كلها، وتشيروا الفيديو على قد ما تقدروا. وما اقدرش اقول لكم غير كده، وربنا يتولانا، الله المستعان معانا ومع المسلمين كلهم ومع الشعب المصري كله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.